في هذا الفيديو غادي نتعرفوا على اول خطوة في التحكم في ال logique ديال الكود ديالنا داخل TSQL، يعني وسط langage TSQL، واللي هي عبارة على if، يعني if statement، اللي كتسمح لنا اننا ننفذ الكود معين غير الى تحقق واحد الشرط محدد، يعني بحال باقي ال langages de programmation اللي كتعرفوا. اذا كان هذا الشرط صحيح دير هذا الشيء، اذا كان ما كانش صحيح يعني ما دير والو. Alors نشوفوا هاد définition باش نعرفوا if statement. Alors l'instruction if tu permet d'exécuter un partie de code si un condition logique est vrai، يعني كتخليك تنفذ واحد الجزء من الكود اذا كانت هاد واحد الشرط منطقي vrai، يعني صحيح، وما كدير والو اذا كان الشرط ما تحققش. غناخدو exemple نشوف ال syntaxe كيف كيكون ديالها وسط TSQL. Voilà، كنديرو if، ال condition ديالنا condition، و statement اللي باغيين حنا نديرو من الا كانت هذيك condition vraie. وكاين ناخدو exemple اخر. Voilà، كاين syntaxe اخر. Voilà، شنو الفرق بيناتهم؟ انا درت if condition هو الشرط اللي باغي يتحقق، وهاد begin و end كنديرهم الا كنت باغي كنجمع مجموعة من الاوامر باش يتنفذوا مع بعضياتهم في حال تحقق الشرط. يعني الا تحقق الشرط بزاف الحوايج بغيتهم يداروا، donc هذوك الحوايج الا كانوا اكثر من وحده كندير بيناتهم قبل منهم begin و end في الاخر باش يتحققوا هذوك الشروط كاملين اللي انا باغي. ف if شنو؟ فاش حنا كنستخدموا if في TSQL؟ باش نتحقق من حاله قبل التنفيذ، يعني قبل l'exécution. مثلا واش كاين شي utilisateur كاين، او لا مثلا باش نمنع واحد l'erreur، مثلا ما نديرش delete الا ما تحققش واحد الشرط معين، او لا باش ن exécuter واحد العملية مختلفة على حساب القيم والحالات اللي عندي. وحنا bien sûr غادي نشوفوا des exemples باش نفهموا هادشي اكثر وغادي نعرفوا logiquement. Donc غادي نجيب اسيدي ال compilateur online ديالي هنا باش ن exécuter لكم les exemples اللي عندي. Voilà، premier exemple هو هذا. Donc première ligne عندنا declare score int set score affecté على 80. Donc هادي الشيء راه محتاج الشرح، هادشي راه واضح دابا. هذا اللي محتاج الشرح اللي هو if score الا كان supérieur ou égal 60، afficher لينا هاد ال print ديال l'affichage، afficher لينا هاد ال message student passed. Donc شنو كيدير هاد الكود؟ في الاول déclarer نا variable سمينا score من type int، ومن بعد هذاك درنا set باش نعطي واحد القيمة من عندنا، affecter نا ليه 80، ودرنا واحد condition if، الشرط هو هاد ال score خص يكون كبر او تساوي 80. يعني هاد l'exécution هادي غادي تخدم الى score كان اكبر او يساوي 60، وحنا عطينا 80 في الاول. Donc انا غادي ن exécuter ال code، دير run، student passed، خدمات. علاش؟ لان الشرط تحقق صافي. هاد statement ديال print student message ديال student passed ما غادي ت afficher ليا حتى يكون هاد الشرط ديال ال score خص يكون اكبر او يساوي 60، وال score راه déjà عطينا حنا 80، donc الشرط محقق. Donc هذا راه مثال على كيفاش نقدروا نخدموا في if وسط TSQL. Alors غادي نديرو exemple اخر باش نفهمو اكثر. Bien sûr غنحيد هادي. Donc voilà، كيما كتشوفوا معايا هنايا درت declare arobase employee affect، déclarer variable سميتو employee type int، درت set، affecter ت ليه ال valeur 5. مزيان. If exist select un from employee where id égal id égal هاد ال variable ديالنا exist. علاش؟ Pardon، باش نشرح لكم شنو exist، علاش درت if exist. Exist كتحقق واش كاين هاد الصف، يعني واش كاين غير colonne واحد على الاقل كيطابق مع الشروط. هذا يقدر خصو يكون في الجدول، يعني الا ما كانش راه exist هذا هو الدور ديالها. الا كاين غادي ت afficher لنا ال message. Donc شنو تيدير هاد الكود؟ هو كي يتحقق واش كاين واحد الصف، يعني واحد ال colonne على الاقل كيطابق مع الشروط. شنو هي الشروط؟ هي ان خاص يكون عندي واحد الموظف او ال employee ال ID ديالو كيساوي ال variable ديالنا، وال variable ديالنا راه déjà عطينا واحد ال valeur 5. يعني ال programme تيقول لك الا كان عندي غير colonne واحد فيه ال ID كيساوي 5، الا كان في la base de données ديالي، afficher لي هاد ال message اللي هو employee found. انا exécuter. ونشوف واش عندي انا شي موظف ال ID ديالو كيساوي 5. Voilà، عطاني message كما كتشوفوا employee found. Donc راه عندي في la base de données واحد employé ال ID ديالو égal 5. Donc bien sûr غادي ناخدو exemple اخر، غادي نحيد هذا. Voilà, pardon.